شوف يا جماعة الهن، هذا كرسي، هذا قماش هذا. شوف هذا كرسي الهن. زين، شوف 2 كرسي. هذا قماش. اوكي، هذا قماش. شوف حقي وما سبنج سوي جاهزة حق دهر. أنا قص سبنج حق دهر مال كرسي جولدن. شوف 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 شلون ده سوي دوران. هذا ماكينة اللي نسوي تيبر عشان زاوية كله متى سوي دوران نركب. هذا دهر قماش أنا زبطه أول أبي ورد. شوف شلون يجي زين فوق تحت. أبي خلي سنتر عشان 2 3 4 طرف يجي سنتر. هذا شوف الحين ركب. شوف هذا مال دهر هذا. هذا لازم يبي أول يمسك زين عشان ما يبي بعد يطلع. عارف شلون؟ هذا ظهر الهن. شوف ركب. شوف شوف شلون لازم شد قوي وركب زين، مو أي كلام. عارف شلون؟ شوف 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 شلون شد أنا. شوف شوف كذا كذا كله خلص. يعني دهر أول شي دهر. شوف وردة، شوف يمين يسار ما يبي يجي كسرة. عارف شلون؟ عشان الشكل بين زين. شوف هذا خلاص. الحين أنا يقص. ممكن يمسك مغاز، ممكن يكتر. أنا في مغاز عشان أنا يبي يتني. ليش أنا يتني؟ عشان يتني مرة تانية دبوز عشان ما يطلع. شوف هذا هيك دي يتني. شفتوا؟ الحين هذا أنا ركب كمان في قماش عشان قوي. عشان قوي. فهم يا جماعة؟ وين انت؟ شوف هنا. شوف هنا شلون اعمل جولدن كرسي. ايه لازم فايلو لايك. بقولك ايه، خليك نفسك. يا سلام يا سلام يا سلامة. ايوه 100. شوف شوف شلون انا دبس. بعدين الهن انا شوف يبي شايك ممكن ركب يمين يسار، ممكن لا ما يبي. شوف هذا انا قص قماش مدور. هذا ركب هني. شوف اول اضبط كل مكان. هذا كل مكان لازم يبي يضبط. 4 طرف يجي مدور. هذا لازم كل مكان يجي مزبوط. شوف شلون دبس عشان ما يحرق. عارف شلون؟ الهن
ابي اضرب بوتاكس. انا انسى اول عشان اضرب بوتاكس اول. ليش انا في ما انا سرعة اركب عشان ما يشوف انا. معلش الحين انا اركب بوتاكس تحت عشان ما يجي فوق، فاهم؟ سنتر لازم يمسك. شوف هذا خلص، هذا ظهر. هذا كله لازم يمسك زين عشان متى ضرب انت قماش ما يسيب. اذا اي مكان انت تسيب فيه آلي واتي، آلي واتي ما ينفع. عارف شلون؟ لازم يبي دبوس جنب بعض. شوف ما شاء الله ما شاء الله عليه يا جماعة. يا جماعة خليك نفسك يا جماعة. بص لايك فولو شير، لازم كومنت، بيل يكون لازم ضرب عشان يجي قبل فيديو عندك. حبيبي يا عيني عمري قلبي. شوف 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 شلون ضرب تاكس عشان كمان دباج فوق عليك. شوف هذا دباج يجي لزق دباج، يبي يقص دباج في زيادة ما يخلي. شوف بالضبط مش عايز يبي كتير، عشان يبي يخلي كتير بعد صار مشكلة يطلع برا وشكل مو زين. لازم يقص نفسه. شوف نفسه دوران يعني. هذا مو لازم دبس. ليش متشد قماش انت؟ هذا يجي تحت. شفتوا شلون دوران؟ شوف الحين انا اسوي زبط قماش وردة. هذا كمان يبي لازم وردة، يبي سنتر عشان يجي شنو بين حلو. شوف هذا في سنتر لازم خليك 100. اثنين طرف هذا في يجي وردة. اي شيء لازم خلي سنتر. 4 طرف نفسه يجي سنتر. شوف هذا مهم جدا جدا جدا. عرف شلون؟ شوف انا قيس لازم سنتر. هذا يجي سنتر، توكل الله. انت ما اذا في زبط سنتر بعد ما شكل يطلع حلو. اي كلام ما ينفعش. هذا مو كرسي عادي، عارف شلون؟ هذا كرسي غالي وما شاء الله خصوصي، فاهم؟ شوف هل هنا دبس ظهر عشان اول يمسك بعيد 4 طرف عشان شدوا ماش جنبين. شدوا عشان ايه؟ عشان ما يجي زم. هذا دوران لازم يبي 4 طرف جنبين شد. فهمتي؟ ليش مربع غير مدور غير؟ هذا كله شغل غير. طريقة عمل نفس الوقت يعني. شلون هو يبي شلون يتلازم. لازم تلازم. ليش زم مو سهل، لازم يبي شوية مني. عرف شلون؟ اذا انت يبي يركب قماش مدور لازم 4 6 طرف شد بعد ندبس. شوف هل ندبس انا ظهر كده يعني. ما شاء الله خلص ظهر، وان شاء الله باذن الله خلص كله كرسي. وانا اوريك انتم جماعة شوف شلون اعملها كرسي. انت ما حد بمكان تاني نفسه فكرة هسه. عارف شلون؟ انا كله برقي انا اوريك انت. شوف كذا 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 كذا. عارف شلون؟ وانا بعد سوي ترانسليت مال عربي. ليش؟ عشان كله في واجد بدون سكرايبر عربي. انا اقول خلاص انا احط عربي كلام ممكن يفهم. عارف شلون؟ ما ادري هذا شلون. الحين الظهر دبس.
شوف لازم يبي شدة زين وكسرة، ما يجي كسرة داخل، عشان إذا كسرة يجي ما شكل حلو. لازم يبي كل جنبه يبي شد زين. شوف شلون أنا أسوي. هذا واجد دير بالك، مو أي كلام. شوف شلون. شوف شلون أدبس أنا. يا جماعة وينكم؟ شوفيني. شنو هذا؟ بص شلون أنا أعمل. أنت عامل إيه يا راجل؟ شد يا جماعة، ليش شوي شد يا حبيبي. خلص سرعة. شنو هذا؟ نايمين ولا إيه؟ شوف. هذا مهم هذا دوران، عشان ما يخلي زم خليه مينفعش. شوف يجي شوية مشكلة، ومرة تانية بفك عشان يجي مزبوط 100 ما يصير بزم. فاهم؟ هذا مشكلة يا جماعة. ما في دم خفيف ومسري، ها؟ بص لي بابا، شوف لي بابا. هاديش حاجة تيجي كده، انت حبيبي ده ارجع ويرجع زي زمان يا دلاني انا زعلة ولا. خليك دلوقتي مخ ما في. شنو كلم انت؟ كلم كرسي ولا يبي نانسي اقرا؟ انا ما بدي اللي كلام، انا ما بدي اللي كلام، يا دود قلبي يا تت دلاني انا زعلة ولا. شوف هل هنا نقص وماش، انا سبي قندي وانسى كل شيء. خرب بيتك. هذا انا يقص على هنا ماشي يا جماعة. عشان نخلص هذا دهرون، وان شاء الله باذن الله هذا خلص دهر. خرب بيتك طويل المشوار. شوف شلون انا يقص هنا هذا دهر خلاص. هذا في زاوية مكان شوية صعب، عشان انا اخليك شوية بعيد عشان دوران قص. شوف هالهن دهر خلاص. ليش طويل؟ مش عايز يبي طول فيديو واجد، لكن يبي وقت. لازم يبي اوريك كله برقي لازم يبي اطول. شوف هالهندوران ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هنا انا قاعد اركب سبنج. هذا قاعد سبنج. شوف شلون ابي زبط كل مكان. هذا سوي انا بوتاكس عشان يمسك. هذا زبط اول سبنج يمين يسار. لازم زبط يا جماعة. شوف هنا انا ركبت بوتاكس. شوف شلون بوتاكس ركب عشان يمسك، عشان ما يروح يمين يسار. خلص سبنج لزهم، وبعدين شو اسمه ركب. بعدين ركب هنا هذا دباج. شوف هذا دباج لازم ركب عشان شكل يجي حلو. هذا دباج شلون 4 زاوية يبي يقص مزبوط. بعدين شد دباج عشان ايه؟ عشان شوية دوران ويطلع شكل جميل. ما شاء الله عليك. شوف يا سلام يا سلام. ما حصل نفسه عالم. هذا كرسي أوروبا. ما شاء الله عليك. صراحة أنا أقول لك هذا شغل فنان، مو أي كلام. هذا كرسي أول ذهب جولد. هذا ما شاء الله عليك واجد زين، مو أي كلام. أبو الكلام. شوف
الحين انا اقص الدباج، في زيادة دباج انا اقص عشان ما يطلع برا، يجي تنجيد زين. شوف يبي 4 زاوية، لازم يبي قص زين عشان ايه؟ عشان خش الدباج يمي داخل السبنج. شوف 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 شوف. ليش هذا مكان واجد صغير، لازم يبي خليسه برا اول، خليسه برا. شوف يبي مكان زين ولا عرف شلون. شوف انا قص يعني مش عايز يبي دباج زيادة. شوف كل مكان يبي دربه ويبي قص. يا جماعة بص لهني، انا اوريك انت وانت ما يبص مني. لازم سوي لايك اوكي، ما يصير يمشي بص ويمشي. توكل على الله. ايه ده يا عمي، انا سوي تعب عشان انتكم وانت مش عايز يبي لايكم، ما يصير. لازم سوي لايك. اذا ما يمشي كده والله كده مش مينفعش. شوف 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 شلون، ما شاء الله ما شاء الله. كرسي الهن بامبو ما شاء الله. شوف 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 كله زاوية بيقص، كمان في زيادة دباج قص ما يخلي عشان ما يبي كلكا. كلكا مش عايز. شوف شوف حبة حبة يبي يمسك زين كده كده. ليش زاوية انا قص كمان؟ عشان في كلكا مش عايز، كلكا مو زين كده يا جماعة. هذا مال بارت 1. بارت 2 ان شاء الله coming soon. فعلهم لايك وكومنت عشان انتم